السلام عليكم اخوان الاخوات، تحيه طيبه لكم جميعا اينما كنتم. بما اننا في فصل الصيف وفي البحر، واحد الظاهره اللي كنشوفوها كاينه شواطئ زوينه بحال ما هذا من الشواطئ الجميله داخل المملكه المغربيه، هو شاطئ مدينه الصخيرات. كتدخل ليه كتلقى الدنيا زوينه، الصباح نقي مشطب معاود في العشيه ملي كتبغي تخرج كتلقى اي مواطن ولا واحد المجموعه ديال المواطنين كيساليو وكيخليو واحد الزباله كبيره في البلاصه فين مريحين. فكما جيتو متقلين ما كاين باس ملي تسالي هز واحد الساشي جيبها معاك خصيصا لهذا الغرض، هز فيها هذوك لي بوبي، هذوك الزبل اللي خلفتي موراك وديهم. كاينه اماكن هنايا كثيره، واكيد عندنا مجموعه من الشواطئ فيها هذوك لي بو ديال لي بوبيل ديرهم فيها صاحبي. راه ما غاديش تقل عليك تقريبا 10 ولا 15 متر غادي تلقى واحد البو دير فيها ديك البركه، باش المره الجايه ملي تجي تبحر تلقى الدنيا نقيه. ملي تبغي تبرك انت والاصدقاء ديالك ولا انت ولادك ولا انت والعائله، تلقى البلاصه اللي خليتيها نقيه نقيه. تحيه طيبه لكم جميعا والى اللقاء.